أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله يا بالحق لتدخلن المسجد لقد صدق الله رسوله
وكفي بالله شهيدا محمد رسول ما شاء الله ما شاء الله. محمد رسول وكفي بالله شهيدا محمد رسول الله. ما شاء الله. मेरा बुलाई पहनना है पढ़ने से سيماهم في وجوههم من أثر السجود وعد الله
والطارق ما شاء الله ما شاء الله وما أدريك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ بسم يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى فاصلوا وما هو
वो आप हज़रात के सामने नाते कलाम बात पेश करेंगे। हमारे कुलूब को मुनव्वर फरमाएंगे जनाब उमर फारूक अवान साहब।